كلهم طوالين، هادشي علاش ما كنبغيش نتصور معاهم. خلاص، تحياتي اخويا. قبل عيد مبارك سعيد. واحد السيد معنا، الله يعمر دار، من احسن الناس في التول اللي كيتصدروا المشهد. قول لهم السيد. سيدي، عيد مبارك سعيد، بالصحة والسلامة وطول العمر إن شاء الله. الله يسخر السي عماد وتهلا لنا فيه، الأصل الطيب. وعيدكم مبارك عيدكم سعيد. مبروك. الله يسهل عليكم في داك الشيء اللي في القلب ديالكم. آمين يا رب. تحياتي. لا بالله، لا اله الا الله. تحية لرجال الامن. السلام عليكم الاخوان، تلاقينا واحد اليوتيوبر ناضي داكشي ديال المواتر بعاد، يعني هادشي ديال الفردات وكذا. الله يبارك، السي عماد احسن رجل في فاس. اللهم بارك. قول لهم عيد مبارك. عيد مبارك. مرحبا. انت مزرق داك الشيء مالك انت صاحبي، خويا هبط شي شوية باش حتى انا راني قصير، فهمت؟ السلام عليكم، هذا هي. متغلط الصوت ديالك، هضر مع المشاهدين ديالي مزيان. المشاهدين ديالو، لاباس عليكم؟ اجي انت هنايا، اجي انت يا، بارك لهم اصاحبي. اخوان، عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله وانتم بالصحة والسلامه. كلهم طوالين، هادشي علاش ما كنبغيش نتصور معاهم. خلاص، تحياتي اخويا. كنبان بالزاط انا. احسن. هكا تواضع مع احسن مول السبرديلات في فاس، اللهم بارك. سي عامول، شوف اسمع، سي عامول والثمن مزيان، اي حاجه، اللهم بارك على حساب. ودابا رانا في عيد الصغير اصاحبي، ودابا قول لي. شوف، راك سمعت خلط التجاره. انت ما غادي تسمعني، غادي تقول شي كلمه، قول شي كلمه، هضر شي كلمة اللي مازال تندموا على هذه الكلمة بغيتي تقولها. تحياتي لكم الاخوان، وما تنساوش. السلام عليكم. السلام عليكم الاخوان، عيد مبارك سعيد، بالصحة والسلامه، باش ما تمنيتو جميع المتمنيات ان شاء الله، وداك الشيء اللي في القلب ديالكم الله يحققه لكم ويسهل عليكم. ورمضان مبارك سعيد وخدز، وعيد مبارك سعيد وهذا. وتحياتي لكم، تحية لل clients العزاز اللي كيشاهدونا ديما، وتحياتي لكم خارج الوطن وداخل الوطن. وما تنساوش شي دعاء، وما تنساوش شي commentaire زوين. والسلام عليكم، تحياتي لكم.